الآن نقدم لكم مكنسة إزالة العث اللاسلكية الأحدث والأكثر طلباً بالإمارات. تتمتع بقوة شفط عالية لإزالة العث والأوساخ والغبار وشعر الحيوانات وغيرها. المكنسة مجهزة بمصباح للأشعة فوق البنفسجية بمعدل تعقيم عالي، متعددة الاستعمال، كما يمكن استخدامها على الأريكة، فراش النوم، الوسائد، ألعاب الأطفال وغيرها. ستساعدك لحل مشاكل حساسية الفراش وستستمتع بنوم مرتاح طوال الليل. لا تستنى كثير، الشحن بالمجان. اطلبها الآن